اجيت من بعد ما رسمنا كل هاي الاجزاء. اليوم ويانا تعليم رسم الشفايف. اليوم ما راح اعلمكم نفس هاي الطريقة، اعلمكم الطريقة الامامية. هنجر خط بهاي الطريقة ونكمله. استخدم ورق كانسون، خطوط بهذا الطريقة. نبدي نغمق هاي المنطقة. خط من جوا من هذا القياس نبدي نرسم خط شلون اللي اول خط رسمناه نفسيته بالضبط. ضوخ هاي المناطق الجوا. حبايبي، واللي يسأل الخط الفوق مال الشفايف شلون الرسمة، نفس ما رسمت الخط الاولاني اللي هو اللي بالنص، نفسيته هو الفوق بس يكون شوية عنه. نبدي نطوخ هاي الاماكن اللي سويناها. المدعكة نستخدمها بهاي الاماكن على مود نموت هذا التون المخربط. لهنا حبايب قلبي خلصنا رسم الشفايف. اذا حبيتوا الدرس تابعوني وسووا share الى كل اصدقائكم، وبس، bye bye.